يا رب، لأنك مثلي شايفك، ولأنك غير شكل عني شايفني. بدي أشكرك على النور، بدي أشكرك على الحرارة، بدي أشكرك على الدفا، بدي أشكرك على الشمس، بدي أشكرك على القمر، بدي أشكرك على النواصة وعلى اللمبة وعلى البروجيكتور. بدي أشكرك على النار وعلى الشوب. بدي أشكرك لأنه بالشوبات والعرق عم يتصبب مني بتذكر إنه لقمتي لازم تكون مجبولة بعرق جبيني. بشكرك لأنه لما بتسطع الشمس وبيبقى ضوء كتير قوي وما بيقعد فيي اطلع، بفهم ليش انت سر، ليش مش قادر استوعبك بفرد مرة، ليش بدي احط عيوني بعيونك للحظة وغمض عيوني تما انبهر. بس يا رب بعرف إنه الشمس بتضويتي طرقاتي بهالطبيعة، وكلماتك بتضويلي طرقاتي صوب الملكوت. بدي أشكرك على الإنسان اللي اكتشف الكهرباء وضوى عتمات هالدنيا، وما خلى الظلمة تكون أقوى منه، وصار أقوى من الليل. بدي أشكرك لأنك بكلمتك ضويت لنا عتمة هالدنيا وصيرتنا أقوى من الظلمة. بدي أشكرك على الشوب اللي بيفطس. بعتذر منك عم بستعمل هالكلمة المش حلوة، تقلك قديش مهم الإنسان يوعى إنه في فرق بين حرارة وحرارة. حرارة الحنان اللي جاية منك وحرارة الحقد الجاية من جهنم. إلك الشكر يا رب على الحرارة وعلى النور. انت يا نور الدنيا، إلك المجد. آمين.